الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفراته الله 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 الصبح بدا من طلعته والليل دجى من وفراته الله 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 كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته الله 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 فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته الله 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 فاعطي الشجر نتقى الهجر شق القمر بشارته الله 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 فمحمدنا هو سيدنا فالعز لنا لإجابته الله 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 كنز الكرم مولى النعم هادي الأمم لشريعته الله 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 الله
اللہ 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 اللہ